مرحبا بكم. منذر العزوزي، نائب رئيس الودادية الوطنية للبريد التونسي. اليوم الجولة الثالثة من أول بطولة وطنية لجمعية البريد التونسي في كرة القدم 6 لاعبين. اليوم حطت رحالة بالحمامات وباش تدور السبت ولحد 1 و2 أبريل. المجموعة الثالثة اللي هي تضم الجمعيات مستير ومهدية وصفاقس والقصرين. البطولة والحمد لله معناها لاقية تأييد من لدن رئيس مدير العام ديوان الوطني البريد سي معز شقشوق. اليوم رحبنا به واليوم جاء ألقى كلمته وتوجهاته وبسط الصورة بكيفية واضحة تنم على تشجيعه للعمل الجمعياتي والبطولة هذه اللي راه فيها أثمرت نتائج ووحدة البريديين واستقطبت المجهود البريدي واستقطبت الكفاءات البريدية وشجعت الرياضة صلب المؤسسة الاقتصادية مؤسسة البريد. وفي المستقبل فما مفاجآت ان شاء الله، نحن حتى العنصر النسائي زاد ما نسيناهوش، ان شاء الله معناها انشطة وباش نبرمجوا انشطة خاصة بالعنصر النسائي. البريدين اثبتوا لحمتهم واثبتوا استعدادهم واثبتوا معناها استقطبناهم واثبتوا انه ميالين للانشطه دي واللي حققت اهدافها. اول هدف هو التواصل مع المؤسسة ولحمتهم واعتزازهم بمؤسستهم وتحابب ما بيناتهم، وان شاء الله معناها الايام الجاية كفيله باش يصير تقييم نتائج البطولة هذه واللي باش نبنيو على اساسها حاجة معناها مشاريع اخرى في المستقبل. ان شاء الله بالتوفيق. الصحة.